عددي خمس انواع تمور عراقية. تمور عراقية. احنا بلد التمر، خمس انواع تمر. إيه. نباتيه؟ والتمر شنو؟ حشرات؟ يمكن. سمك؟ هو الزهدي وخستاوي. إيه. البحري مش يسمونه؟ برحي. برحي. إيه، يعني شنو هو التمر هذا قرب التمر الهندي والهاي. هندي؟ بس دقيقة. بس دقيقة، بس دقيقة، لا لا، بس دقيقة، دقيقة واحدة بس، دقيقة. مرحبا، احنا في جامعة الإمام جعفر الصادق، راح نسأل الطلاب مجموعة من الأسئلة ونشوف شنو أجوبتهم. عدد لي خمس أنواع تمور، العراق بلد التمور. برحي، زهداوي، خستاوي، نجفي. نجفي. انت فتحت عينينا على حاجات ما كناش نعرفها ابدا. لا لا، وقف، هذا التمر قرب. ايه. يعني وين اكو بيه انواع؟ ما ترد لها، ما يصير. زهدي. ما جاوبت من جيتك هناك. رطب. رطب حالة يمر بيها التمر. صدق؟ والله شلون حالتك هسه يعني؟ ايوه. يعني انا مو زينة بالاكل. لا صدق. والله. شمس، انا اسف جدا، المصور يقول شمس قوية، انا لابس بدله، شكرا. انا اعرف هواي. يلا. جيد، زيدي، خستاوي، نوع جيد، البرحي، إيه، اكو نوع اسمه الخضراوي، اكو بعد تريد؟ والله عاشت ايدك، جامعه الامام جعفر الصادق، خوش كفاءات. بحراوي يمكن. لا لا، هذا بالشط. زبيدي. والنعم والله. من ياز بيت؟ خستاوي، برحي. اثنين. زهدي. ثلاثة. سعدي. سعدي من هذا؟ لا خالي، هذا سمك، احنا نريد تمر. يلا عددت لك. هذا اثنين، هذا البحراوي نحسبه؟ بعد حاولي. هاي عشيرة. هاي سمك. هذا سمك يعني وعشيرة. زهدي وبرحي. تمار. تمار شنو هذا؟ هو التمارة بالتمور هذا. شنو رايكم باجوبة الطلاب؟ وبرايكم شنو هي الاجابات الصحيحة؟ شاركونا بالتعليقات.